يا سيد الكل، يا عطية ويا معطي، شو حلوة الأشياء اللي عطيتنا إياها، وشو حلو الإنسان اللي عطيته الحياة والوجود. بس يا رب، كل جمال بهالأرض هو انعكاس لجمالك، ونحن فكرنا أنه أجمل جمال بهالعالم وأنه أحلى حلا بهالعالم، ونسينا أنه أجمل جمال وأحلى حلا إجا على هالعالم تيكشف لنا ذاته. نسينا أنه أجمل جمال وأحلى حلا هو أنت. أنت الجمال يلي بيجمل كل الأشياء، لأنك نور. وأنت الجمال اللي منكتشفك على مهلنا، لأنك نور. أنت الجمال يلي بيعطي لكل الأشياء لونها وشكلها وجمالها، لأنك نور. وأنت الجمال اللي بينعكس على كل جمال بهالكون، لأنك نور. أنت الجمال اللي بيكشف بشاعة الخطية، لأنك نور. وأنت الجمال اللي بيجذب وبيضوي الدروب، لأنك نور. أنت جمال لأنك نور، وأنت نور لأنك جمال. إلك المجد. آمين.